رباه، أتعبتني الدنيا، أرهقني السير خلف مغرياتها، ساحات خضراء تجدها تخفي بعوضا حمقاء، بيوت فارهة تلقى خلف جدرانها خوفا من المستقبل. الجمال الدنيوي لابد أن ينطوي على ألم ما، ألم ينسيك لذة الجمال فتشعر بالزيف والخداع، فتشعر بالزيف والخداع. وتذكر كل الطرق ذات المطامح الدنيوية شاقة قصيرة تهوي بك على حين غرة إلى الهاوية. ما الفلاح يا صاحي إلا طريق واحد لا ثاني له، ذو المقصد الأخروي يمتد بك نحو الجنة.